اوه بس امورك طيبة. روح شو اسمه، روح مترو، مترو يوديك كل مكان. اقول لك انا رحت في شهر 3، اقول لك مترو رايح جاي رايح جاي المترو، لا تاكسي ولا اعور راس. درباس سمول درباس ضد ستيل رايدن في winner semi final. Easy. ويا سلام مستر رايدر. ايه لا لا تكاسي والله صدق قسم بالله غانم. ما منهم فايده، ما منهم فايده صدق والله. روحوا والله، روحوا على المترو رايح جاي يوديكم والله. وين تبون تروحون يوديك، وين تبي تروح في دبي يوديك، وين في خاطرك تبي تروح يوديك، يوصلك لمكانك. رايح جاي قسم بالله. سيتي ووك رحت على المترو، دبي مول، بعد وين رحت؟ وايد اقول لك افتريت كلها كم طلع علي؟ 5 دينار يمكن، 5 دينار حق مدة 3 ايام اتوقع. اي 5 دينار مدة 3 ايام، روحوا وراح بخير. لا وهاي زعم VIP بعد كنا ماخذ، انا قلت ابى اجرب VIP، لا طلع حتى ال VIP يجلسون منه، خذ عادي والله تاخذ VIP، خذ العادي والله، VIP حتى العادي يجلسون هناك عنده، يعني كنا ال VIP ولا ببيزه. يا سلام، حلو حلو من درباس. اوه اوه طاح مسدي من ستيل رايدر. اي والله وايد رخيص. انا من يوم رحت اخر مرة قلت خلاص توبه اروح تاكسي، حتى لو اخذ لي سيارة اجار. قلت بس شو اسمه مترو رايح راد شايل اغراضي ورايح جايب اغراضي. والله ماخذ راحتك وامورك طيبة. يا سلام سمول درباس. نشوف فيها فوز. اوه خلص عليه ستيل رايدن 1-0. وين رحتوا وين جيتوا؟ براحتك اخوي، براحتك اخوي، استمتع في جلستك اخوي، استمتع حبيبي استمتع. بشرني عن ال coffee، ها قول لي عن ال coffee شلون بعدين. 3 2 1 go. Let's go. او D3 راح يلعب ضد HMK حاليا، قاعد يلعبون حاليا، وجراندر بوس ضد RZD يلعبون حاليا. وشاتر ينطر بين D3 او HMK، وكاك ينطر يا جراندر بوس او RZD. يا سلام، حلو من قدر باص من باص. حلو يا سلام مستر رايدر. سلام. اوب حلو حلو اسمه درباس. يا سلام 2 stock over 2 stocks حاليا. حاليا اموره طيبة حاليا. ستيل رايدن حاليا يقدر يخلص عليه ويخلص عليه stock. يا سلام ممتاز من ستيل رايدن. Hello. بس خلص عليه 2-1. Stock الحين over 2. السير رايدن، السير رايدن اموره طيبه، 22%. يا سلام. Hello, nice grab من ذا بوس. يا سلام، حلو حلو من سمولدر باس. اوه كم قصيده، كم قصيده. Nice. حلو، nice من سمولدر باس. يصير في grab ممتاز من ستيل رايدون. يا سلام سمولدر باس. الحين سمولدر باس هل فيها comeback او نشوف يفوز ستيل رايدون ضد سمولدر باس؟ السلام. اوه كان بيصير grab. اوب حلو. يا سلام من ستيل رايدون، يا سلام من ستيل رايدون. حلو حلو. الحين ايش فيها حك؟ الحين فيها حك. سمولدر باس ماشي. Wow ممتاز بسمولدر باس، ممتاز. ويا سلام، what a win، what a win من سمولدر باس ضد وولف ستيل رايدون. يا سلام، 1-1. يا سلام، يا سلام عليك يا سمولدر باس. يلا من اللي بيتأهل، من اللي بيروح حق ال winners finals، يا ستيل رايدون او سمولدر باس. ويا سلام، HMK فاز على دي 332. يا سلام، و HMK راح يلعب ضد شاتر في ال losers round 4. سلام، حلو حلو من سمولدر باس. ستيل رايدن شوي عصب، قال لازم ارد، قال لازم ارد، ما اخسر. خلاص bye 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 bye. خلاص ما في فايده. ستيل رايدن فاز عليه stock الحين حاليا. اوه كان بيطيح ستيل رايدن. Nice recovery من ستيل رايدن. يا سلام. سمولدر باس مرة ثانية قاعد يحاول عليه، قاعد يقدر عليه، قال لا فوز اروح ال winners final واموري تكون طيبة قدام ستيل رايدر. ستيل درباس ماشي صح في كل ثانية، اموره طيبة. يا سلام، nice grab حلو من ستيل رايدر. هل بيخلص عليه 3 stocks قدام سمولدر باس ولا؟ حلو حلو حلو، nice grab من ستيل رايدر، كمل عليه. Nice grab، خلص عليه، خلص عليه. حلو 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 حلو. سمولدر باس قاعد يخلص عليه stock. سمولدر باس خلص عليه stock. هل تشوف فيها comeback حق سمولدر باس ولا نشوف ستيل رايدن ياخذ ال win؟ يا سلام، ستيل رايدن سوى له ستيل رايدن special over سمولدر باس. هنشوف هل فيها grab. حلو. بداية طيبة. لا، SD، SD من ستيل رايدون. يا بالعيد ستيل رايدون مشى تحت. الحين خلينا نشوف فيها comeback. بداية حلوة، nice combo من سمولدر باس وخلص عليه، و match point حق ستيل رايدون. نشوف ستيل رايدون يروح حق ال winners final، او نشوف سمولدر باس يرد على ستيل رايدون. شوف Well, let's go. 3, 2, 1, go! حلو، بداية طيبة. يا سلام مستر رايدون. حلو سمولدر باس. اوه، كان بيخلص عليه، كان بيخلص عليه ستيل رايدون من وقت على سمولدر باس. يا سلام، بداية طيبة من ستيل رايدون، بداية طيبة من ستيل رايدون. ستيل رايدون حاليا ما يبي يخسر، يبي يروح ال final، تكون اموره طيبة. ويا سلام من ستيل رايدون، سريع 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 سريع، مباراة سريع سريع. والحين شاتر راح يلعب ضد دي 3. اوه، دي 3 فاز على اتش ام كي، sorry 3-2، عبالي sorry اتش ام كي فاز على دي 3. 3-2. الحين شاتر يلعب ضد اتش ام، دي 3 يلعب ضد شاتر الحين على ال losers round 4، قاعدين يلعبون حاليا. جراندر باس ضد ار زي بي حاليا قاعدين يلعبون، ينطر وكاكي ينطر بينهم من بعض، نشوف من اللي بيفوز. والسلام، حلو، nice nice سمولدر باس. يا سلام ستيل رايدر special، و match point حاليا 2 stocks over 1. خلاص نشوف فيها فوز ويروح يتاهل ستيل رايدر حق ال winners final over درباس. والف مبروك حق جراندر باس، فاز على ار سي بي 3-1. وكاك راح يلعب ضد جراندر باس في ال losers round 4. ويلعبون حاليا وكاك ضد جراندر باس. يا سلام، حلو حلو من سمولدر باس. يا سلام، خلينا نشوف فيها comeback من سمولدر باس ولا ستيل رايدون يتأهل وتكون أموره طيبة حاليا. يا سلام، وستيل رايدون شوي خلص عليه، بقى شوي منه. اوه يا سلام، كان بيروح من ال stock، كان بيطيح، كان بيطيح. ساعده، شبه ساعده اللي هو درباس على ضد ستيل رايدون. يا سلام، الحين ستيل رايدون قام يلعب شوي، قام يقول شكله بيقص عليه حاليا، وانا شو اسمه عشان ما اطيح. ويا سلام ستيل رايدون، الحين اموره طيبه. ستيل رايدون special ويعطاه، عطاه بال kick وفاز ستيل رايدون 3-1. والف مبروك حق ستيل رايدون، تاهل الى winners final.